بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوا عليه وسلموا. صباح الخير ومساء الخير على خواتاتي وخالاتي وخوتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس ان شاء الله يا ربي، كاع راكم غاية وراكم بخير وعلى خير. المهم حبيبات قلبي، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم اكثر طبق محبوب في الغرب الجزائري، يبغوه بزاف بزاف، خاصة منا وهران ومعسكر سعيدة هادو بالعباس. يعني هذا اكثر طبق مشهور ويبغوه بزاف بزاف، خاصة في البرد كيما دروك وفي رمضان، ويجي روعة وبنين ما شاء الله. واليوم درتها لكم بطريقتي، جربوها والله ما غادي تندموا عليها. المهم هنا عندي حبة بصل كبيرة كبيرة الحجم، إلا ما عندكمش حبة بصل كبيرة بزاف ديروا زوج صغار. ودرت 5 فصوص تاع توم سكرفشتهم 5، ودرت ربطة تاع قزبر كيما شفتوا والحشيش كيما راكم تشوفوا فيه، وعندي حبة طماطم سكرفشتها، حبة طماطم متوسطة سكرفشتها. مع العلم أنه هذا العصبة نتاعي كنت متبلاته قبل ما ندسه، ولكن كان في مدة طويلة في المجمد، لهذا رايحة نعاود نتبله. المهم نتوما لا كنتم متبلينه جديد نقصوا شوية من les épices وما تتبيله، ولا كان قديم كيما تاعي يعني ديروا كيما درت انا، ولا كان جديد تاني ديروا كيما درت انا. المهم قلت لكم ديروا جوا تاع الحار، ربطه تاع القزبر، مغرف معمره تاع ماكله طماطم مصبره، مغرف تاع ماكله طماطم مصبره، والحمص هكا غرفيه ولا، وتحطوا العصبانه تاعكم كيف ما كان كنتم خايطينه ولا مطلوق كيما نديره غير في الساشيات ما نخيطهش. نزيدوا 2 مغارف تاع زيت، 2 مغارف تاع قلي تاع زيت، ماشي المغرف تاع الماكله، المغرف تاع القلي. ونديروا les épices، الملح، فلفل كحل، شوية سكنجبير والكركم، ونديروا الكمون. العصبان يبغي الكمون خاطر فيها الحمص وكاع باش يجي خفيف، وشوية بابريكا حلوة. اللي يبغوا يزيدوا الحارة يديروا. ونديروا قطرات برك تاع ما ونقلو، ما كتروش الماء غير شوية باش les épices ما ينحرقولناش هكذا، ونقلوهم مليح ونخلوها تتقلى على نار هادية. نغطي نبلع، ندير البلاع ونخليها الريحة، شوفوا قلت لكم راهي روعه. نغطيها ونخليها غير على نار مهيله حتى تتقلى مليح مليح ديك البصله والثوم les épices على نار مهيله. كي تنقلى مليح كما راكم تشوفوا حتى هذيك العصبانه يعني نحلت، كانت مكونجليه راكم تشوفوا نحلت، البصل داب تماما. في هذه المرحلة نجو نمرقو، ما تكتروش التمراق، juste ما تتغطى شوية يعني العصبان تاعكم خلاص، وتبلعوا la cocotte وتخلوها 40 دقيقة. 40 دقيقة بعد ما تبدا تصفر. في البداية نكونوا زايدين للنار، نكونوا زايدين لها عادي. كي تبدا الصفاره تدور، اللي عندهم la cocotte الصفاره يعني، واللي ما عندهمش مباشرة يديروا 40 دقيقة. كي تبدا الصفاره تدور نردوا النار متوسطه، بعد ما كانت زايدة نردوها متوسطه ونخلوها 40 دقيقة. نتلاقوها يعني ما شاء الله، يعني واحد الصوص عاقده ومجمره ما شاء الله. ما تزيدوش للنار باش ما ينشفش معاكم الطاجين تاعكم ولا الطبقة تاعكم. المهم حبيبات قلبي، هذا كان الطاجين تاع الدواره بالحمص ولا العصبان بالحمص يعني، وكاين ونسموه كذلك السرودان. بصح السرودان يكون مخلط فيه العصبان ولا الدواره مع البوزلوف، نفتوهم كيف كيف، هذاك سموه السرودان يعني، ماشي كيف كيف يعني زيادة برك البوزلوف. لهذا ما نجموش نسمو هذا الطبق سرودان، هذا دواره ولا عصبان. المهم حبيبات قلبي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. المهم كي تجربوه ردوا لي الخبر وكتبوا لي في التعليقات كي جاكم، وديروها على ضمانتي يجي روعه روعه، خاصة مادامه البرد كما قلت لكم. وان شاء الله تاني الناس اللي هاي صايمه صيامكم في الجنة، وان شاء الله تاني رمضان على الابواب. المهم حبيبات قلبي، الجمجومه الجمجومه ما تنساوها ليش، جمجمولي. واللي دخلتوا جدد معنا مرحبا بكم غالياتي، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله الرحمن الرحيم. وفي الأخير أستودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.